السلام عليكم l'équipe، فيديو استقبال انصار اتحاد العاصمة للاعبين اليوم بمطار. شاهد خوتي. كما شفتوا خوتي، هذا هو فيديو استقبال الانصار للاعبين اتحاد العاصمة اليوم. حاجة حبيت نحكيها اليوم لفتت انتباه تاعي اليوم، انصار اتحاد العاصمة منعوا الصحفيين اي مقابلة مع المدرب ومع اللاعبين. حاجة شابة، على بالكم على خوتي؟ parce que خوتي قبل كاس السوبر واحد ما كان يحكي على اتحاد العاصمة، اي تغطية على اتحاد العاصمة ما كاش خوتي، اي تحفيز من الصحافة ما كاش خوتي. حاجة مليحة هكا حتى توجد بالكاس خوتي، عفوا اتحاد العاصمة، باش خرجوا يحكوا. لا لا، ما نحتاجوش. ومن هذا المنبر يا خوتي نطلب من اللاعبين ومن المدرب ومن الإدارة أيضا بصفة كامل جماهير اتحاد العاصمة، إياكم وإياكم تدو كأس السوبر أي بلاطو، ما يستهلوش خوتي. كون خسرت اتحاد العاصمة خوتي راح تشوفوا وجه متغير في الصحافة الجزائرية والقنوات الجزائرية. mais الصحفي الوحيد خوتي اللي نشكرو بزاف بزاف هو فؤاد بن اسماعيل، اللي دار تغطية وراح حتى للسعودية وجا حتى هنايا ودار تغطية في المطار. نشكرو بزاف بزاف خوتي. هذه هي اللي حبيت نقولها لكم، ولحقنا نهاية الفيديو خوتي. ما تنساش j'aime، دعمونا خوتي ب j'aime و partager ال maximum فيديو هذا، ونقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.